The most beautiful time of the year. Lights fill the streets, spreading so much cheer. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe. I don't wanna miss out on the holiday, but I can't stop staring at your face. I should be playing in a winter snow, but I'ma be under the mistletoe with you. Shawty with you, with you, shawty with you, with you, under the mistletoe. Everyone's gathering around the fire, chestnuts roasting like a hot July. I should be chilling with my folks, I know, but I'ma be under the mistletoe. Word on the street, Santa's coming tonight. Reindeer's flying through the sky so high. I should be making a list, I know, but I'ma be under the mistletoe with you. Shawty with you. ماريتا عاصي الحلاني، اهلا وسهلا فيكي بحلوه بيروت. سمعنا هلا الاغنية، مصورتيها انت هيدي؟ إيه. انت واختك يعني صورتيها بقلب البيت؟ انه هي ساعدتني وهيك انا عملته. انت سمعنا اخرجتيه. هي منتجته اخر شيء. The Mistletoe، ليه نقيتي هيدي الاغنية تتنزليها على اليوتيوب؟ لانه انا كثير بحب جاستن بيبر، لانه بحس هو teenager مثلنا وكثير بيساعد charities، بيعمل donations، وعمل البوم لنويل، فحسيت انه عبالي غني شي لكريسماس هيك. وانتشرت عبر اليوتيوب. يعني انت بتغني باللغة الانجليزية ولا فينا كمان نسمعك بالعربي ولا صعبة؟ بغني انه حيلا شيء، بس انا بحب اكثر English. والبيت الحلاني ما في شيء بيصعب عليهم، انجليزي او عربي. ماريتا، انت شاركتي بكليبات وكمان غنيتي الى جانب والدك فارس الاغنية العربية عاصي الحلاني بدار الاوبرا. بتفكري تكملي بس تكبري او بالمستقبل طريق الفن؟ ايه انا بحب، بس كمان بحب بذات الوقت ادرس واعمل medicine وهيك، وكمان بغني، مش انه بغني يعني بتحبي تتخصصي بشيء. إيه، أنا هيدا hobby تحافظي طبعاً. عليها كهواية الفن. ماجي، عم بتقولي لها حلو. ايه برافو. ايه لان بتعرفي انا دائما كانوا يسالوني كيف تعملي برامج سياسية او صحافة وبتعملي فلك، قلت لهم شو لها علاقة؟ هيدي الشيء وهيدي الشيء بالحياة فيها تعمل اكثر من شغله اذا بتحبها. حلو انه هي بدها تدرس وبدها تغني، بدها تعمل médecine، تعمل médecine، شاطرة بال sciences naturelles. ايه. بال maths كيف؟ كمان. كمان شاطرة. ايه. عم نشوف هلا مشاهد، وين هيدي تصورت ماريتا؟ شاركتي بيك بماليزيا هيدي الحفلة؟ انا رحت على ماليزيا، بس هيدا ب MBC. بال MBC هون كانت كرمال شو؟ كان عنده هو حلقة ورحت غنيت معه. شو غنيتي؟ غنية عملناها كرمال الأطفال. Charity كثير متجهة الصوب ال charity. برجك انت؟ ولا شفتوا دلو دلو، هذا برج الهوا كلهم هيك، كلهم فكر ودلو وميزان وجوزاء، ما تواخذوني بس هذا المضبوط. انا الميزان يعني. الميزان انا كده. هاي قصدها الي انا. انت واقعية. انا واقعية، شو بدنا نعمل؟ عم تدرسي هلا ماريتا اصول الغناء الشرقي، عم تاخذي؟ ما باخذ cours، لحالي. بيي اوقات بيساعدني هيك. وبتقعدوا هيك جلسات بقلب البيت وبتغنوا كلكم سوا؟ انه ايه اوقات. خبرينا شوي يعني حفلة بماليزيا، بفتكر كانت اول مرة بتوقفي على المسرح، قد ايه كان عمرك بوقتها؟ ما كانت اول مرة، بس كان عمري، كان ب 2007، ورحنا كرمال نغني لاولاد كان عايزين انه مساعدة، فرحنا. كيف حسيتي هالمشاركه كانت؟ انا كثير بحب ساعد العالم، انه بلاقي حالي بهالشي، فاكيد كثير انبسطت. كان في جمهور كتير كبير بالحفلة، خفتي، تلبكتي؟ انه شوي بالاول، بس بعدين تعودت. إيه، قد ايه كان عمرك بوقتها؟ هلا قد ايه عمرك؟ هلا كان صعب عليكي. هلا يعني بتشيلي منه كم سنة؟ شي 11 بركي. شي 11. هلا انت تقريبا 15 سنة عمرك. brevet انت هالسنة؟ ايه. الله يعينك. عم تدرسي منيح شكلك. سيدة ماجي فرح، حضرتك صوتك الإذاعي أكثر من رائع، هيك بقصص أو حفلات خاصة هيك غنائية أو مناسبات فينا نقول عائلية بتغني؟ يعني الله يساعد بده يسمعني عم غني. لا أنا بغني غلط أبدا، صوتي مش حلو بالأغاني، لا أبدا، مع إنه كثير بقدر وهالبحة الحلوة. ما بعرف، هي حلوة بالحكي ما بعرف، يمكن، بس بالاغاني ابدا ابدا ابدا. يعني اذا بدي قاصص هيك بغني لك. طب please قاصصينا. لا عيب بقصص كل المشاهدين. ماريتا، قلتي اخذتي الصوت الحلو من عاصي الحلاني، خلينا نسمع شيء منك هلا live. Okay. Chestnuts roasting on an open fire. Jack Frost nipping at your nose, yeah. Yuletide carols being sung by a choir and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright, yeah. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. شكرا شكرا لك ماريتا. عربي؟ بلا شو غنية للبابا بس. بترتاح يمكن بال English اكثر. ايه مش هيك. وهلا وحده العيد. شو بتحبي اكثر شيء عنده سمعته؟ لا تفضلي. لا بس انا لانه كثير بعزه لعاصي، كلنا بنعزه. شو اكثر غنية بتحبي له اياها؟ كلهم بحبهم. اكثر وحده هيك بتحبي تغنيها انت معه؟ هلا بحب سألوني لانه جديدة. ايه بتعمل promotion. بتاخذ مطرح القديمة دائما الجديدة. ماريتا عاصي الحلاني، شكرا لوجودك معنا. انت اخذت الجمال من عاصي ومن والدتك كوليت ملكه جمال لبنان السابقة، والصوت الحلو ايضا من الفنان عاصي الحلاني، والوليد ما ننسى خيك اخذ الدبكه البعلبكيه، يعني مش معقول زيحوا من الدرب يعني. شكرا لوجودك معنا.